بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في حلقة جديدة من حلقات قناتكم التعليمية بأمشان. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نخدموا تمرين في ترانسفير تيرميك. غادي نتذكروا إن شاء الله من خلاله كيفاش نحسبوا لو فلو باغ كوندكسيون، وكيفاش كنحددوا انطلاقا من هذا لو فلو لا تمبيراتور دي سيرفاس. التمرين غادي يكون بمثابة تذكير لداكشي اللي كنا شفناه سابقا في تمارين سابقين. قبل ان شاء الله ما غادي نبدا لا فيديو ديال اليوم. لاحظت ان باقي الاخوان كيخليو لي في التعليقات ديالهم دونك انني نصيفط لهم التمارين اللي كنا شفناهم سابقا. قلت غادي نستغل الفرصه قبل ما نبدا ان شاء الله لا فيديو باش نشرح للاخوان اللي ما عارفينش ان كاين مدونه كنزل فيها التمارين اللي كنشوفوهم في القناه. غادي نشرحها والاخوان يرجعوا لها، غادي يتلقاو كاع التمارين ان شاء الله اللي كيتصادفوا معهم في القناه. المدونه كما تعرفوا يا اخواني اخواتي، لو لين ديالها كنخليه دائما في لا ديسكريبسيون ديال كل فيديو باش الاخوان ما يتلقاوش مشاكل. يعني اون فوا يكمل التمرين في لا فيديو يقدروا يرجعوا للمدونه ويشوفوا التمرين كما شافوه في لا فيديو، دونك بلي كيسيون او بلي سوليسيون. دونك المدونه غيتلقاو في لونتيت ديالها لي ماتيير تhermodynamique, mécanique des fluides, transfert thermique. دونك باغ اكزومبل الا اختارينا تhermodynamique غادي نمشيو لاشين فيها لا ليست، دونك كاع لا ليست ديال لي زيكزارسيس اللي شفناهم في التhermodynamique. دونك عندي مكلاسيين باغ اوردر، داكوغ بالنسبه للتhermodynamique. وقيس على ذلك بالنسبه لكاع لي ماتيير، دونك الميكانيك دي فلويد كذلك، ترانسفير تيرميك، والتصحيح ديال امتحانات البكالوريا بالنسبه للتلاميذ ديال البكالوريا. دونك كاين واحد الخانه ديال التمارين مدفوعه. دونك بالنسبه للاخوه اللي كانوا انتريسي بهذه الخانه هذه، دونك التمارين المدفوعه لوبجيكتيف ديالها هو ان الاخوان اللي ما عندهمش دونك وقت كافي للانجاز ديال التمارين ديالهم، دونك كنحاول انني نصحح لهم التمارين بنفس الطريقه اللي كان بريزونتي فيها بها دونك لي بي دي اف كما كنشوفوهم، تيرموديناميك، ترانسفير تيرميك، وميكانيك دي فلويد. دونك اي اخ ولا اخت كان انتريسي دونك بهاد الخدمه هذه يرجع لو سيت ويب، وديك الساعه يشوف التفاصيل ديال هاد الخدمه وكيفاش كنقوموا بها. بالنسبه للتمارين دونك غادي تلقاو اخواني اخواتي كاع التمارين اللي شفناهم سابقا، وعندنا هنايا التاريخ ديال كل تمرين. باغ اكزومبل عندنا في مارس شفنا 8 ديال التمارين، افريل شفنا 5 ديال التمارين، ماي شفنا 2 ديال التمارين. الا وصلنا ل 2018 دونك غادي نشوفوا التمرين، اخر تمرين نزلناه في القناه وهو اللي هو التمرين ديال اليوم. دونك كنظن اخواني اخواتي ان الفكره وصلت. يعني اي تمرين غادي يكون في القناه ترجعوا للمدونه وغادي تلقاوه ان شاء الله. نبداو على بركه الله التمرين ديال اليوم. دونك التمرين ديال اليوم تمرين بسيط اللي فيه جوج ديال لي كيسيون كما كتشوفوا. دونك غادي نقراو ان شاء الله لي نونسي ومن بعد ندوزو للكوريج. Calculer la densité de flux et les températures T1 et T2 d'un mur d'une épaisseur de 10 cm. دونك عندنا واحد لو مور اللي ليبيسور ديالو 0.1 متر. غادي نحاولوا نحسبوا لا température T1 و لا température T2، يعني la température à l'intérieur ou la température à l'extérieur. La deuxième question, on double l'épaisseur de ce mur, que deviennent les paires Q et les températures T1 et T2. Donc, on a les données. La température à l'intérieur 500 degrés Celsius. Le coefficient d'échange par convection H0 égale à 20 watts par mètre carré fois Kelvin. La température T3 égale à 20 degrés Celsius. Le coefficient d'échange par convection H1 égale à 20 watts par mètre carré fois Kelvin. و la conductivité thermique lambda égale à 1 watt par mètre fois Kelvin. دونك ملاحظه صغيره اخواني اخواتي بالنسبه لي زونيتي ما بين هاد لي دو بارامتر، دونك ما كاينش اون غروند ديفيرونس. يعني نحاولوا ما نوقعوش دونك في اخطاء في لي زونيتي. دونك لو كوفيسيون ديشونج عنده متر كاري و لا كوندكتيفيتي تيرميك غير المتر، داكوغ. ندوزو للشرح ديال الشيما. دونك كيما شفنا في البدايه ديال التمرين ان عندنا واحد لو مور، داكوغ. عندنا لا سيرفاس انتيريور اللي لا تمبيراتور ديالو 500 دوغري سلسيوس، و لا سيرفاس اكستيريور لا تمبيراتور ديالو 20 دوغري سلسيوس، داكوغ. دونك لوبجيكتيف ديالنا هو اننا نحددوا لا تمبيراتور تي 1 و لا تمبيراتور تي 2. مزيان.
دونك ما نساوش ان عندنا un flux par convection à l'intérieur, le coefficient ديالو هو H0, ou flux par convection à l'extérieur, le coefficient ديالو هو H1, ou l'épaisseur bien évidemment عطاونا هو 10 cm. Donc قبل ما غادي نبداو نشوفوا شنو هو الفرق ما بين transfert par conduction et transfert par convection. Donc transfert par conduction, c'est un transport d'énergie dans la matière sans déplacement de matière. Interaction directe entre les molécules, nécessite un milieu solide de transmission, transmission faible dans les gaz. Donc là شرحناها بطريقه مبسطه. Le transfert par conduction كيتم الا كان عندي واحد le milieu solide. يعني par exemple عندي le cas ديال le mur, d'accord? Donc le mur عندنا la surface intérieure ou la surface extérieure. Le mur ديالي ما كيتحركش. Par contre غادي يكون عندي واحد le flux conductif, d'accord, à l'intérieur. يعني ما بين les deux surfaces غادي يكون عندي واحد le flux conductif, d'accord. يعني في هذه الحاله كنهضروا على لا كوندكسيون. لا ماتير ما عندناش واحد ديبلاسمون ديال لا ماتير. بالنسبه لا كونفيكسيون, transport d'énergie dans la matière avec déplacement de la matière, transport par écoulement de fluide liquide au gaz, différence de masse volumique, nécessite un milieu fluide de transmission. On distingue deux types de mécanismes convectifs. Convection forcée, le mouvement de fluide est produit par une action extérieure. Convection naturelle ou libre, le mouvement résulte les différences de densité entre la partie chaude et la partie froide du fluide. بالنسبة لا كونفيكسيون يا اخواني اخواتي, لا كونفيكسيون كتكون عندي دائما entre les fluides, يعني سواء غادي يكون عندي لو ليكيد ولا يكون عندي لو غاز. وعندنا جوج ديال لي تيب. قلنا لا كونفيكسيون فورسي. لا كونفيكسيون فورسي هي كتكون عندي واحد لاكسيون اكستيريور. باغ اكزومبل كتكون عندي واحد لا فونتيلاتور اللي كتاكسيليري دونك لا كونفيكسيون, d'accord. Donc هنايا كنهضروا على convection forcée. Par contre la convection naturelle ou libre هي la convection اللي كتكون على سبيل المثال entre le bâtiment et le milieu extérieur. Donc entre le bâtiment, la surface extérieure ديال le bâtiment ou le milieu extérieur, ما عنديش يعني شي action اللي كتفورسي la convection ديالي. هنايا كنهضروا على la convection libre ou la naturelle. La densité de flux par définition est le flux thermique par unité de surface. Cette grandeur est donc définie pour ce qui traverse un point d'une surface donnée. Elle s'exprime en watts par mètre carré et la surface s'exprime en mètres carrés. Donc la définition de la densité de flux est le flux divisé par la surface. D'accord. Ou l'unité ديالها هي le watt par mètre carré. Donc غادي نشوفوا la correction ديال السؤال الأول. السؤال الأول طلبوا منا أننا نحددوا la température T1 و la température T2. مزيان. دونك غادي نرجع للشكل اخواني اخواتي باش نشرح شويه. عندنا اونتر لا تمبيراتور تي زيرو, يعني لا تمبيراتور على الانتيريور, و لا تمبيراتور ديال لا سورفاس انتيريور, داكوغ. يعني اونتر تي زيرو اي تي 1. دونك اونتر تي زيرو اي تي 1 عندي واحد لو فلو كونفيكتيف لان عندي كونفيكسيون, داكوغ. يعني عندي لير باغ اكزومبل على الانتيريور غادي يكون عندي كونفيكسيون, وبالتالي لو فلو كونفيكتيف غادي يساوي لي لا تمبيراتور تي زيرو موان تي 1 divisé la résistance par convection. Donc la résistance par convection هو 1 sur H0. Donc كنهضر على la densité de flux يا اخواني اخواتي. داكشي علاش غيكون la résistance 1 sur H0. الا هضرت على le flux غادي la résistance يكون 1 sur H0 fois la surface. Donc la différence entre la densité de flux et le flux égale la densité de flux fois la surface. Entre la température T1 et T2, donc راني في le milieu ديال le mur, يعني غادي يكون عندي le flux par conduction, d'accord. يعني le flux غادي يكون égal T1 moins T2 divisé à la résistance par conduction. Donc la résistance par conduction هو l'épaisseur divisé على la conductivité thermique fois la surface إلا كنا كنحسبوا le flux, ou égal l'épaisseur على la conductivité thermique إلا كنا كنحسبوا la densité de flux. Donc دائما كاين داك لو terme ديال la surface. Ou le flux à l'extérieur égale T2 moins T3 divisé على la résistance par convection كما شفنا أولا. عندنا كذلك إخواني أخواتي la règle ديال la conservation de flux. يعني le flux qui entre, إذا درنا واحد le bilan énergétique غادي يكون عندي le flux qui entre égale le flux qui sort. دونك نتنقل من هاد المعلومات كاملين غادي نكتبوا l'équation ديالنا. قلنا la densité de flux ديال le milieu
intérieure وهي T0 moins T1 sur 1 sur H0 ولكن ما كنعرفش la température T1 d'accord ou égale la température T1 moins T2 sur la résistance de conduction لكني ما كنعرفش T1 ou T2 égale la température T2 moins T3 sur la résistance de convection d'accord donc دائما ما كنعرفش T2 عندي inconnu égale T0 moins T3 sur la somme des résistances d'accord donc قلنا انطلاقا من la conservation de flux غادي يكون عندي لو فلو اللي غادي يدخل من هاد الناحية وغادي يخرج من الناحية الثانية donc égale T0 moins T3 divisé على la somme de résistance يعني la résistance de convection la résistance de conduction et la résistance de convection donc هذه هي العلاقة اللي غادي تسمح لي أنني نحسب la densité de flux لأنني كنعرف la température T0 وكنعرف la température T3 وكنعرف كذلك les coefficients اللي كي déterminent la résistance thermique مزيان دونك انطلاقا من هاد العلاقة غادي نحسب la densité de flux T0 هي 500 degrés T3 هي égale à 20 degrés وعندي H0 égale à 20 la conductivité égale à 1 watt par mètre poids Kelvin d'accord وعندي le coefficient d'échange par convection H1 égale à 5 watts par mètre carré fois Kelvin donc غادي نحسب la densité de flux اللي هي 1371.43 watt par mètre carré d'accord وانطلاقا من هاد العلاقة وانطلاقا من هاد لا غولاسيون اللي عندي هنايا غادي نحدد لي طومبيراتور ديالي دونك عندي لا densité de flux égale T0 moins T1 sur 1 sur H0 دونك هي هادي غادي يبقى لي غير T1 انكونو اللي غادي نحددو انطلاقا من هاد العلاقة دونك غادي تساوي دونك لا فالور ديال T1 غادي نتلقاها هي 431.43 degrés سلسيوس بنفس الطريقة يا اخواني اخواتي باش نحدد لا طومبيراتور T2 دونك نخدم بنفس لا فالور ديال لا densité de flux داكوغ ونحدد لا طومبيراتور T2 غادي نتلقى 294.29 degrés سلسيوس دابخي دونك كما كتلاحظي عندي واحد لو بروفيل دونك خصني لا طومبيراتور هنايا 500 degrés T1 تكون صغر منها T2 تكون أصغر و لا température extérieure تكون أصغر داكوغ لأن عندي واحد دونك لا فارياسيون ديال لا température d'une façon décroissante d'accord la deuxième question كتقولنا recalculer donc les deux températures إلا كان عندي l'épaisseur ديالي ديال لو مور هو 0,2 متر يعني 20 سنتيمتر بنفس الطريقة دونك بنفس لو ديمارش غادي نحسب لا densité du flux غادي نتلقى 1066,66 watt par mètre carré وانطلاقا من هاد العلاقة انطلاقا من هاد لا فالور غادي نحدد لا طومبيراتور T1 و T2 دونك غادي نتلقى لا طومبيراتور T1 هي 446,67 و لا طومبيراتور T2 ايكالا 233.33 degrés سلسيوس دونك كتلاحظوا يا اخواني اخواتي لا ديفيرونس اونتر لي فالور اللي خرجناهم في لا كيسيون الاولى و لي فالور اللي خرجناهم في لا كيسيون الثانيه دونك هذا دليل على ان ليبيسور ديال لو مور دونك انفلونس سور لي ريزولتا داكوغ كل ما كان عندي ليبيسور اكبر كل ما غادي يكون عندي ليزولاسيون اكثر فوالا دونك هذا هو لوبجيكتيف اخويا اخواتي ديال التمرين غادي نكون وصلنا للنهايه ديال التمرين ديالنا نتمنى ان الاخوان والاخوات يكونوا استفدوا معنا ما تنساوش اخوان واخواتي انكم تدعموا القناه بالاشتراك الا كنتوا اول مره تشاهدوا المحتوى ديالنا وكنشكركم اخوان واخواتي على التتبع ديالكم ونتلاقاو ان شاء الله في حلقه قادمه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته